يا مساء الفل، عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين يا احلى واعز اخوات في الدنيا. النهاردة الفيديو ده مميز جدا، هنعمل مع بعض فول لسحور رمضان وكمان بعد رمضان. بعد الفيديو ده مش هتشتري الفول نهائي من بره، وهتعمليه باحلى طريقة، وكمان هقولك على بعض التريكات اللي يطلع معاكي الفول مثبت بالشكل ده، وطريقة التخزين علشان تعمليه مرة واحدة في الشهر ويقعد معاكي الشهر كله. لايك وشير ليا علشان الفيديو ينتشر ويجيب احلى مشاهدات. اول حاجه اختيار الفول، مش اي حد يديكي فول ويقولك ان ده للتجميل. احنا هنا بنختار الفول البلدي، والفول البلدي معروف ان هو طبعا الحبايه بتاعته بتبقى فاتحه ولا هي كبيره قوي ولا صغيره قوي. طبعا الفول ده نص كيلو، احنا بنجيبه كده جاهز. بنجيبه من عرفه، كيلو طبعا بحوالي 37 جنيه. على حسب بقى ما انت عايزه، كيلو بيجيبي نص كيلو. تقدري ان انت تعمليه طبعا مرتين في الشهر، تعملي نص كيلو بنص كيلو. هنبدأ بس ان احنا نضيفه كده ببولة كبيرة. واهم حاجة ان هو لما بتجيبيه مكيس بالشكل ده بيبقى نضيف جدا، مش محتاج ان انت تنقيه. لكن لما بتشتريه من عند البياع او من السوبر ماركت بيبقى سايب، لازم تنقيه لان بيبقى فيه بعض الشوائب. لكن الفول لما بيبقى جاي كده بالسوبر ماركت مكيس بيبقى نضيف جدا. هنبدأ بس ان احنا نسيبه يتنقع كده لمدة لا تقل عن 10 ساعات، علشان اولا ما ياخدش معايا وقت على البوتاجاز. لان انت لو حطيتيه كده وحطيتي على البوتاجاز هيقعد معاكي ما بين 5 ساعات كمان على الاقل لحد 6 ساعات. لكن لما بنقعه تاني يوم بياخد ما بين ساعة ونص وما بين ساعتين على النار، على نار هادية جدا، ويطلع معاكي مثبت بالشكل ايه اللي انتوا هتشوفوه كده. ما شاء الله الفول بتاعي اتنقع لمدة 10 ساعات. لو ملاحظين طبعا كمية الفول هنا بقت كبيرة وبقت فاتحة قوي، فلازم تعرفوا ان الفول البلدي بيبقى لونه فاتح بالشكل ده. غسلناه مرتين تلاتة، وبعد كده هنبدأ ان احنا نحطه في حلة، اي حلة موجودة عندك. تقدري ان انت تحطيه في حلة ضغط عادي جدا، لكن الحلة الضغط هنا بتاخد معاكي ربع ساعة بالظبط على النار. لكن لو هنحطه على الحلة العادية وعلى البوتاجاز عادي جدا بدون دماسة، فهقولك بقى على بعض التريكات اللي انت دايما تعمليها علشان يطلع معاكي مزبط. جبت هنا كوب كامل من الفول المدشوش، واهم حاجه الفول المدشوش مع الفول علشان ده اللي بيديله طعم وبيزبده. كمان قطعت بصلايه طماطمايه، وعندي هنا جزرايه، وتقدري ان انت تستغني عن كل ده عادي قوي. حطيت عليهم معلقه من الملح، كمان معلقه من الزعفران او الكركم. ليه بقى مهم الزعفران او الكركم؟ علشان طبعا بيديني لون الفول وبيخلي لونه زي الكهرمان بديل العدس تماما. هنضيف عليه هنا لتر ونص من الميه، واهم حاجه ان الميه تغطي الفول بحوالي يعني ايه صابع كده، يعني انت بتحطي صبعك كده كله بيبقى الفول كده متغطي. هنرفعه على النار، وهنا الحركه دي اهم حاجه، ان اول ما يبدا يغلي بيطلع الريم او الشوائب طبعا اللي موجوده، فبنبدا ان احنا نشيلها باي حاجه. هنسيبه بقى على النار. اهم حاجه ان انت ما تفتحيش عليه طول مده التسويه، هياخد على النار ما بين ساعة ونص وما بين ساعتين. ده طبعا على حسب نوعية الفول او البوتاجاز. لو انتي حطاه على نار هادية بيقعد معاكي ساعتين كاملين. طبعا انا سبته ساعتين كاملين، وبدات ان انا افتح بقى عليه. انا طبعا بشوفه لان الحله عندي شفاف، لكن لو حله عاديه بتسيبيه تماما عشان لونه طبعا ما يسودش. بقى بالشكل ده ما شاء الله مزبط جدا. وكمان لما بتسيبيه حوالي نص ساعه تاني بتحسي ان هو ايه يعني عمل كده، الميه بتاعته بقت تقيله. شايفين مزبط قد ايه ولونه زي الكهرمان تماما. هنسيبه بقى كده يعني ايه 5 دقايق كمان لحد ما يهدى، علشان لما نبدا ان احنا نحطه في الاكياس او نحطه في العلب بتاعتنا ما يسحش منا. هنا ما شاء الله زي ما انتم شايفين هنسيبه كمان شويه كده صغيرين، وتبداي ان انت بقى ايه تخزنيه. عندك اختيارين، لا اما ان انت تخزنيه في العلب اللي هي بتاعه الحلويات دي، انا كده بجيبه في رمضان بالذات بحطه في العلب دي. كل يوم بطلع علبه للسحور، لان احنا طبعا 4 افراد فما بناكلش فول كتير. لكن على حسب من الافراد اللي موجوده عندك تقدري تكبري العلب بتاعتك او تصغريها، او تحطي في الاكياس زي ما احنا متعودين ان احنا بنشتريه من عند بتاع الفول. هنيجي بقى لطريقه التخزين. لو انت طبعا حابه ان انت تحطي كميه كبيره في الفريزر وكل يوم تطلعي كيس، فبتحطيه في الاكياس بالشكل ده وتحطيه في الفريزر بيقعد معاكي حوالي 15 يوم. لكن لو بتحبيه طازه كل يوم كده تاخدي حبه بحبه، ممكن تحطيه في حله كبيره وتحطيها في الرف اللي في التلاجة وتاخدي منه كل يوم زي ما انت حابه.
النهارده الفيديو كان خفيف جدا، واتمنى ان انتوا ان شاء الله تكونوا استفدتوا منه، ولايك وشير واشتراك لهبة تي في، وكمان ما تنسيش ان انتوا تشتركوا في كل القنوات. اشوفكم بقى في حلقة جديدة وفيديو جديد. باي باي.